ومرحبا بكم مجددا مستمعينا فقرة الصحة، الفقرة اللي كنتقاسموا معكم معلومات من أخصائيين. اليوم حضر معنا الدكتور محمد بن باخ، أخصائي أمراض الأنف والأذن والحنجرة. مرحبا بك معنا دكتور. شكرا استاذ. كيف الحال؟ الحمد لله. موضوعنا اليوم هو موضوع اللي كيسولوا عليه بزاف وكيخلق لهم إحراج في الحياة ديالهم اليومية، سواء أزواج سواء وليدات صغار، وما كيعرفوش بعض الخطرات كيعتبروا هذا المشكل أنه حالة عادية، ولكن هو طبعا ماشي حالة عادية دكتور. هي حالة الشخير المقلقة وانقطاع التنفس أثناء النوم، فنبغيو نعرفوا عليها بزاف دكتور. قبل ما نبداو ممكن تشرح لنا شنو هو الشخير وكيفاش كيوقع، وكذلك شنو هو انقطاع التنفس أثناء الليل؟ مرحبا. بالنسبه اللي كنعرفوه انه النوم واحد المرحله مهمه في الحياه ديالنا، تقريبا الثلث ديال الحياه ديالنا كندوزوها في النوم. نعم. والمشاكل اللي كتوقع، الامراض اللي كتوقع اثناء النوم، كاين جوج ديال المشاكل هما اللي غالبين، هو المشكل ديال الشخير ومشكل ديال انقطاع التنفس او انقطاع النفس. نعم. بالنسبه للشخير، اشنو هو الشخير؟ هو واحد الصوت كيوقع فاش الهواء كيدوز في المجرى الهوائي، المجرى ديال الحلق والحنجره والانف، وكيواجه واحد الانسداد ولا واحد الضيق في التنفس في المجرى الهوائي. الهواء فاش كيدوز في واحد البلاصه اللي ضيقه كيعطي واحد الصوت، هذاك الصوت اللي هو الشخير كيخرج على شكل دبدبات وكنسميوه الشخير. وكاين فيه الدرجات، كاين اللي شخير قليل، كاين اللي كيخرج بزاف، كل واحد وكيفاش، يعني على حسب الدرجه ديالو. على حسب الدرجه ديالو. بالنسبه لانقطاع التنفس، هو هذاك الهواء فاش كيكون دايز كيلقى انسداد كلي في المجرى ديال الهواء، ما كيلقاش منين يدوز. نعم. ديك الساعه فاش كيوقع عندنا انقطاع التنفس، المريض كيكون ناعس وما كيتنفسش. في هذه الحاله هذه هنا فين تكون الخطوره. علاش؟ لانه الاكسجين ما تيكونش كيدخل كيبقاش يدخل للذات. نعم. غنبغيو نعرفوا معك دكتور شنو هما الاعراض ديال الشخير وانقطاع التنفس هكايا باش ندوزوا للاسباب، لانه اغلب الناس كما سبق وقلت لك كيعتبروا ان الشخير حاله عاديه. واش هي حاله عاديه اولا ولا لا؟ الوغ الشخير ماشي حاله عاديه. نورمالمون الانسان خصو ينعس بهدوء ويتنفس بهدوء، ما خصش يكون شخير، ما خصش يكون انقطاع التنفس. انقطاع التنفس كاين بزاف ديال بحال قلتي الانواع ديالو. كاين انقطاع التنفس الانسدادي. نعم. يعني الانسان كيكون كيتنفس والمجرى الهوائي كيتسد. هذا كيتسمى السندروم دابني دو سومي اوبستركتيف. نعم. يعني كيتسد المجرى الهوائي، الانسان ما كيقدرش يتنفس. هذا النوع الاول وهو اللي كثير. النوع الثاني هو انقطاع التنفس المركزي سنترال، سادير الراس، المخ ديالنا ما كيعطيش اشارات كهربائيه باش العضلات اللي مسؤولين على التنفس يبقاو يستمروا في التنفس. والنوع الثالث هو اللي قليل، هو تيجمع بيناتهم هما بجوج، وهذا تقريبا نادر. يعني الشكل الاول هو اللي كثير. باش كنعرفوا هاد الاعراض الشخير، الانسان ما يمكنش يكون ناعس ويقول لك انا راه كنشخر، سوف الا كان حدا شي واحد. ولكن كاينين علامات اللي كيدلوا اللي كيبينوا ان الشخص كيشخر. اول حاجه الارق والفياق في الليل. نعم. تيكون كيشخر، واحد الوقيته كيقطع فيه التنفس وكيستيقظ من النوم ديالو وكيحس بالهواء ديالو ما كيدخلش الهواء. نعم. هذا المريض تيقول لك فقت في الليل ما قدرتش نعس مزير. في الصباح كيفاق تيقول لك عندي جفاف في الفم والتهاب في الحلق وصداع في الراس بحال الميكان. علاش؟ لانه ما كانش كيتنفس مزيان في الليل. نعم. تيكون عنده نقص في الاكسجين في الليل، كيعطي صداع في الراس. على طول النهار كيحس براسو عيان، باغي غير ينعس. علاش؟ لانه ما نعسش مزيان بالليل، في النهار كيبغي غير ينعس. نعم. وهذا الشيء هذا كيتسبب، الخطوره ديالو كتجلى في انه يقدر يتسبب في حوادث سير مميته لا قدر الله. نعم، لان قله النوم اكيد غادي تاثر على اليوم ديالو. على اليوم ديالو. وكاين حالات ديال الحوادث السير السبب ديالهم هو هذا المشكل ديال الشخير وانقطاع التنفس. بالنسبه للدراري الصغار تيكون مشاكل في التحصيل الدراسي في المدرسه. نعم. يعني لانه هو ما نعسش بالليل مزيان في الوقت ديال المدرسه، ما كينتبهش، كاين مشكل في الانتباه في التركيز، يعني كيعطي هذه المشاكل هذو. نعم. دكتور، شنو هما الاسباب تقريبا الرئيسيه اللي كتسبب شخير وانقطاع التنفس؟ يعني واش كاين غير هي انسداد
يعني الاسباب ديال داك الانسداد اللي كيوقع؟ بالنسبه كنهضروا على انقطاع التنفس الانسدادي. يعني نعم. كنهضروش على الدماغ وما كنهضروش على الشكل الثالث، كنهضروا على الانسدادي. الانسدادي اما تيكون شي اوبستاكل، شي حاجه اللي كتحبس المجرى ديال التنفس، بحال قلتي الحمات، بحال الجلود، نعم. بحال الحلقم كبار، بحال شي ورم، بحال ان اوبستاكل اللي كيخلي الهواء ما كيدوش. ولا تيكون ارتخاء في العضلات ديال الحلق. خصنا نعرفوا بانه الحلق ديالنا داير بعضلات، وهذوك العضلات ماشي دي ستركتور سوليد، ماشي قاصحين باش يخليو لينا، ماشي بحال قادوس قاصح، هما دايرين بحال التويو رطب. يعني الا كانوا مرتخين راه غادي يتسدوا على الداخل وما غيكونش الهواء منين يدوز. نعم. اذا باين دابا الاسباب ديال الشخير وانقطاع التنفس. غنبغيو نعرفوا معك دكتور كيفاش كيتم التشخيص ديال هاد الحاله. الوغ التشخيص، المرحله الاولى ديالو هو الحوار مع المريض ومع العائله ديال المريض. علاش؟ لانه بزاف د الحالات المريض ما كيجيش بوحدو، كيجي مع الشريك ديالو، الزوج او الزوجه، والزوج ولا الزوجه هما اللي كيبداو كيشكيو، تيقول لك راه عندنا مشكل معاه، كما كيشخر بالليل ما كيخليناش نعسو. هذا الحاله الاولى. الحاله الثانيه كنستعملوا الفحص بالمنظار المجرى الهوائي، كنشوفوا واش كاين شي انسداد، واش كاين شي ورم، واش كاين شي لحميات. كنشوفوا المجرى الهوائي من الانف حتى القصبه يعني الهوائيه، السبب ديال داك الانسداد. فوالا كنشوفوا واش كاينه شي حاجه اللي شي حجره ولا شي حاجه اللي حابسه ديك البلاصه ديال التنفس. هذه الحاجه الثانيه. الحاجه الثالثه كنديروا سكون ابل لا بولوغرافي فونتيلاتوار او لا بوليسومنوغرافي، اللي هي واحد التخطيط كيدار اثناء النوم. تخطيط في النوم متعدد البارامتر. يعني هذه كيدار في العيادات ولا كيدار في البيت؟ كيدار في البيت. كيدار في البيت واحد الاله خاصه كياخذها المريض وهي كتعبر ليه النوم ديالو في الليله كامله، كتعبر ليه النوم، كتشوفوا شحال كيتنفس، شحال كيقطع من مره كيقطع التنفس، شحال النسبه ديال الاكسجين عنده في الذات، شنو هما الحركات اللي كيدير، شنو هما الدقه ديال القلب، واش كينقصوا واش كيزيدوا ولا لا. حيت الخطوره ديال هذا المرض هذا هو انه كيعطي على المدى البعيد، كيعطي امراض اللي هي خطيره بحال ارتفاع الضغط، بحال السكري، كيعطي امراض اللي العلاج ديالها صعب من بعد. نعم. عرفنا دابا معك تشخيص دكتور، غادي نبغيو نعرفوا العلاج اللي كيتسناه كل واحد. واش كاينين تقنيات جداد اللي ظهروا يعني في هذا المجال؟ بالنسبه للعلاج، بالنسبه لي اول حاجه كنركز عليها هو تغيير نمط الحياه. نعم. ليجيان دو في. المريض على العموم كتكون عنده سمنه، يعني خاص ينقص الوزن، خاص تمارين رياضيه، خصو يبتعد على الكحوليات او مهدئات او اقراص اللي كترخي العضلات ديال الحلق، خصو يبعد على هذا الشيء. هذه اول حاجه، هو العلاج الرئيسي. اول حاجه كنبداو بها هي نقدروا نقولوا وقايه. هذه يعني يقدر يعتبرها حتى الناس اللي ماشي بحال وقايه، ولكن المريض الا ما مشاش في هذه الخطوه ما كنقدروا نزيدوا الخطوات العلاج القدام. نعم. من وراء هذا العلاج هذا كاين علاجات باش كنخليو بحال قلتي المجرى الانفي ديال النيف مسرح. كنقدروا نستعملوا لودماغ، الحلول الملحي او كورتيكويد نازال باش كيحل لنا المجرى ديال الهواء في النيف. نقدروا نستعملوا ايضا الات بحال واحد الاله كتسمى لا سيباب. هي اله للضغط الايجابي المستمر للمجرى الهوائي. يعني واحد لاباري اللي كتعطينا واحد الضغط ايجابي كيلبسها المريض فاش كيبغي ينعس، آلة صغيره كيلبسها المريض فاش كيبغي ينعس، وهي كتخلي المجرى الهوائي ديما مفتوح. علاش؟ لانه كدير واحد الضغط ايجابي على ديك البلاصه، وداك الضغط الايجابي تيكون مستمر في الليل كامل. يعني بحال كتقاد التنفس، يعني ما كتخليش ما كتخليش هذاك لا بريسيون نيجاتيف باش الانسداد يكون. نعم. وفي الحالات زعما استثنائيه هي فاش كنلجؤوا للجراحه. الجراحه فيها بزاف ديال
بزاف ديال الانواع، ولكن الاصل فيها هو انه نخليو المجرى الهوائي محلول. نعم. كنبداو من النيف، كنقادو الحاجز الانفي الا كان عوج، كنحيدو اللحميات، كنحيدو الجلود الا كاينين، كنحيدو الحلقم الا كانوا كبار، كنحاولوا نصغروا الحلق لها. لها الا كانت كبيره بزاف وطايحه وكتسد لينا الهواء، كنديروا سوا الجراحه سوا كنسميوها لا راديو فريكونس، واحد الليزر خاص كيعالج هذيك البلاصه. كنمشيو عاوتاني لا باز دو لونغ، الجدر ديال اللسان حتى هي نفس الشيء، كنديروا فيها واحد الليزر اللي كتخلي دوك العضلات كيتقلصوا وكيخلي لنا المجرى الهوائي مفتوح. ونادرا كنلتجؤوا باش نديروا واحد التقويم ديال الفك، شيروجي اورتوغناتيك، بحال هذوك الناس اللي عندهم الفك صغير ولا رجع اللور، كنشوفوا مع اختصاصي ديال تقويم الفك ماكسيلوفاسيال اللي كيزيد الفك لقدام باش كيخلي لنا الهواء باش ما يبقاش هذاك التضييق. نعم، يعني كاين بزاف ديال الحالات اللي خاصها تشخيص اولي بعدا من عند مختصين باش عاد كيعرفوا الحاله، عاد كيقدروا يديروا العلاج. والعلاج اول حاجه كيبدا به هو تغيير النمط. نعم. بالنسبه للادويه، كاين شي ادويه اللي كيتستعملوا ولا غالبا يعني كيكون تدخل جراحي؟ ما كنبداوش بالتدخل الجراحي، كنبداو كما قلت لك بالالات. يعني سواء الالات ديال اللي كيديروا لا بريسيون بوزيتيف لا سي باب، ولا كنديروا الات اللي كيديروا لافونسي مونديبولار. يعني ما كاينش دواء كيتخاد باش يحيد باش نحيدوا اللبس على بزاف ديال الاسئله اللي وصلوني بانه كاينين ادويه وكاين شي حاجه اللي كتحل، فتبتينا دكتور انه ما كاينش. يعني ضروري آلات أو لا تدخل جراحي. شكرا لك دكتور بزاف. نصائحك وقائية بسيطة للمتابعين اللي كيعانيوا من الشخير. أول حاجة يتوجهوا للطبيب. أول حاجة خصهم يمشيو عند الطبيب، خصهم يعرفوا بأنه راه ماشي مشكل سهل. نعم. يقدر يعطي مشاكل خطيرة في من بعد. خصهم يعرفوا بأنه مشكل ديال الشخير ما كيرجعش للور، كيزيد لقدام. يعني تيجي عندك المريض دابا تيقول لك انا راه ما كنتش بحال هكا هذه 5 سنين ودابا تزاديت ومن دابا من بعد غادي كيتزاد. يعني خصو يتعالج في المراحل الاولى ديالو. نعم. نعم، شكرا لك دكتور على الحضور ديالكم، وشكرا على التجاوب ديالكم مع الاسئله ديال المتابعين برنامج جذور. كنتمنى لك الخير. ان شاء الله نتلاقاو فقرات اخرى، مواضيع اخرى دائما مع الدكتور محمد بن بخ. مرحبا باسئلتكم واستفساراتكم. هنا غتكون حلقتنا سالات. كنتمنى لكم يوم سعيد في امان الله.